السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم في لو موديول مانجمنت دو لا فورس دو فونت. سبقوا شفنا لو بروميير شابيتر درنا فيه لا ديفينيسيون ديال لا فورس دو فونت، لا تيبولوجي يعني الفورس دو فونت ديليغي والفورس دو فونت بروبر، وشفنا لي ديفيرون ستاتيو اللي كاين في كل تيب، وشفنا ايضا لا ديستريبيوسيون يعني لو ريزو دو ديستريبيوسيون. باش تشوفوا جميع لي فيديوهات اللي قبل راه كنخلي لكم لو لين ديال البلاي ليست في لا ديسكريبسيون، غير كليكيو عليه غادي يعطيكم جميع الفيديوهات وبالترتيب. دونك اليوم غادي نشوفوا لو دوزيام شابيتر اللي هو لا ستركتور de la force de vente. Donc غادي نشوفوا فيه définition ديال structure يعني شنو كتعني واحد structure. ايضا les différentes fonctions de l'équipe de vente يعني شكون هما الناس او المكونات ديال واحد l'équipe de vente، le vendeur، chef de vente etc. وغادي نشوفوا les critères de structuration de la force de vente يعني les critères اللي كتاخذهم l'entreprise بعين الاعتبار باش تحدد واحد la structure. Donc غادي نبداو بلا définition ديال la structure. La structure définit les missions, les liens hiérarchiques et l'organisation de la force de vente la mieux adaptée aux clients, produits et à la situation géographique avec les moindres coûts. Elle est représentée par un organigramme. Donc la structure يعني بحال الهيكل ديال واحد الفورس دو فونت هو واحد الهرم اللي كيبين ليا المهام ديال كل فونكسيون في هذاك الفورس دو فونت، المهام ديال الديريكتور، المهام ديال الفوندور، ولي ليان هيرارشيك يعني شكون هو اللي كيتحكم في الاخر، يعني شكون هو اللي كيعطي لوردر للاخر او المسؤول على الاخر، لورغانيزاسيون ديال الفورس دو فونت. ولكن هادشي كامل خصو يكون ادابتي لي كليون بيان سور والبرودوي والموقع الجغرافي اللي انا كنبيع فيه هذاك البرودوي، مي توجور افيك لي موندر كو يعني باقل تكلفه. وكان ريبريزونطيو هاد لا ستركتور في واحد لورغانيغرام كنا شفناه في دوطخ موديول، هو اللي كنمثلو فيه يعني لي ديفيرونت فونكسيون ديال واحد لونتربريز. أول fonction هو le vendeur أو لا les commerciaux. Donc هاد les vendeurs, il assure la distribution des produits de l'entreprise et la prospection de nouveaux clients. Donc vendeur في واحد la structure, la mission اللي قلنا هنا ديالته هي انه يبيع لي برودوي ديال لونتربريز ويقلب على دو نوفو كليون. هذه هي المهمه ديال لو فوندور. ولو فوندور كيكون تحت المسؤوليه ديال لو شيف دي فونت، يعني في ليغارشي ديال لونتربريز لو شيف دي فونت كيكون فوق من الفوندور، هو اللي كيعطيه لي زوردر. دونك il encadre, anime, contrôle et forme une équipe de commerciaux et il analyse l'activité de son équipe pour fournir à la direction des informations sur le marché. Donc المهمة ديال لو شيف دي فونت انه كي انكادري يعني كي هو اللي كيكون مكلف بهذيك لونسومبل ديال لي كوميرسيو، انيم كيدير لانيماسيون الا كانت شي فورماسيون اكسيتيرا، il contrôle كيقول لهم ها شنو خصكم ديروا، كيشوف واش لاكتيفيتي ديالتهم هي هذيك، اي فورم اون ايكيب يعني كيدير لهم لا فورماسيون ليكيب دو كوميرسيو. يقدر هذاك الشيف دو فونت يكون مكلف غير بواحد ليكيب اولا يقدر يكون مكلف بليكيب كامله ديال لونتربريز. الا كانت لونتربريز اللي كبيره راه بيان سور غادي يكونوا فيها ديفيرون شيف دو فونت، كل شيف دو فونت مكلف بون ايكيب دي كوميرسيو اللي هما هاد لي فوندور اللي شفنا هنايا. دونك اي il analyse l'activité de son équipe كيدير تقييم ديال هذيك لاكتيفيتي او النشاط ديال هذوك لي فوندور باش كيقدم لانفورماسيون لا ديريكسيون اللي فوق منه. دونك لا ديريكسيون اللي كتكون فوق من لو شيف دي فونت هي لا ديريكسيون دي فونت وكيمثلها لو ديريكتور دي فونت. Donc la mission du directeur de vente est de mettre en place la politique commerciale définie par l'entreprise, fixer les objectifs des directions régionales et négocier avec les clients importants. المهمة ديال الديريكتور دو فونت انه كيطبق هذيك لا بوليتيك كوميرسيال ديال لونتربريز كتحدد واحد لا بوليتيك. مثلا كتقول انا باغا نبيع هاد العدد ديال لي برودوي وباغا نحقق هاد لو شيفر دافير تيل وهاد لو ديريكتور دو فونت هو اللي كيوزع هادوك لي زوبجيكتيف على لي شيف دو فونت. لي شيف دو فونت كيعطيوها لي كوميرسيو اللي هما خدامين معاهم. دونك كي فيكسيو لي زوبجيكتيف ديال لي ديريكسيون ريجونال وهما اللي كيتكلفوا بلا نيغوسياسيون الا كانوا دي غران كليون. دونك مثلا لونتربريز عندها واحد الكليون اللي من المحتمل انها تحقق معاه في الشهر مثلا 100,000 درهم او اكثر. دونك ما غاديش تصيفط ليه دي فوندور اللي كيكونوا شويه موان فورمي، غتصيفط ليه لو ديريكتور دي فونت ديريكتومون. وهاد ديريكتور دي فونت كيكون تحت المسؤوليه ديال لو ديريكتور commercial اللي كيكون هو في لو سومي يعني في القمه ديال هاد لا فورس دو فونت. Il est directement lié à la direction générale. Il définit la stratégie commerciale de l'entreprise
analyse les résultats des équipes, élabore le budget des commerciaux et la politique de recrutement du personnel de vente. Donc, directeur commercial qui يكون مرتبط نيشان بلا direction générale ديال l'entreprise. هو اللي كيدير لا استراتيجي كوميرسيال، هو اللي كيحدد شحال ديال لوبجيكتيف خصنا نديرو، شحال ديال المبيعات خصنا نديرو، وكيعطيها لو ديريكتور دي فونت اللي كيابليكيها يعني بشراكه مع لي شيف دو فونت. دونك كي اناليزي لي ريزولتا ديال هذوك لي زيكيب. علاش؟ لانه هو اللي كيعرف، هو اللي كيخدم، هو اللي كيوافق باش يجيبوا دي كوميرسيو جداد لونتربريز او لا ما يجيبوهمش، هو اللي كيحدد شحال غادي تخلصوا هذوك لي كوميرسيو. دونك كي اناليزي لي ريزولتا بيان سور، وهو اللي كيدير كما قلنا البودجي ديال لي كوميرسيو، شحال غادي تكون الخلاص ديالهم، لي بريم ديالهم اكسيتيرا، و لا بوليتيك دو ريكروتمون ديال البيرسونيل اللي غيدير لا فونت، هو اللي كيحدد واش غادي ندخلوا دي كوميرسيو جداد او لا. دونك كانوا هادو هما لي ديفيرونت فونكسيون ديال l'équipe de vente كيكونوا ممثلين في واحد لا ستركتور. دونك دابا غادي نشوفوا لي كريتير دو ستركتوراسيون دو لا فورس دو فونت. يعني شنو هما المعايير اللي كنحدوا بهم اون ستركتور. كاينه لا ستركتور جيوغرافيك او بار ريجيون، يعني هنا كناخذوا بعين الاعتبار المعيار ديال الجهه. L'entreprise attribue à chaque vendeur un territoire sur lequel il commercialise la totalité des produits de l'entreprise auprès de tous ses clients. يعني l'entreprise كدير واحد لا ستركتور، كدير ديريكسيون جينيرال، تحت منها مثلا ديريكتور كوميرسيال، ديريكتور دو فونت، وهذاك الديريكتور دو فونت كيكون متحكم في لي شيف دو فونت. شيف دو فونت ديال ريجيون ا، شيف دو فونت ديال ريجيون بي، كل ريجيون كيديروا فيها واحد العدد اولا واحد لا ستركتور. لان مثلا كيبان لهم انهم الا داروا شيف دو فونت مسؤول على الجهه كامله ما غاديش يتوفق انه يخدم مزيان. بحال مثلا لونتربريز كانت كتخدم في المغرب كامل، يعني كتبيع لي برودوي ديالها في المغرب كامل، في كل مدينه اللي هي فيها كدير فيها واحد الشيف دو فونت وتحت منه دي كوميرسيو. دونك هنا كنديروا اون ستركتور بار ريجيون. كاينه لا ستركتور بار برودوي، يعني هنا كل ايكيب كتكون مكلفه بواحد البرودوي. مثلا لونتربريز كدير عده ديال المنتوجات، مثلا كتصاوب لي برودوي كوسميتيك، كتصاوب لي برودوي ديال ليجين ديال النظافه. كل برودوي كتعطيه اون ايكيب محدده، يعني غيكون عندنا شيف دو فونت ديال برودوي ا، برودوي بي، ولكن شيف دو فونت يقدر يبيع في بزاف المدن. على عكس لا ستركتور بار ريجيون، كل ايكيب كتكون في مدينه وكيكونوا مسؤولين على الكوميرسياليزاسيون ديال كاع لي برودوي مع كاع لي كليون. ولكن بار برودوي كيكونوا خدامين مع كاع لي كليون ديال لونتربريز في جميع الجهات، ولكن مخصصين في برودوي واحد. دونك لي فوندور سون سبيسياليزي بار فامي دو برودوي. بيان سور فامي دو برودوي يعني مثلا شركه كدير تكستيل، كدير الملابس، كدير لي برودوي كوسميتيك، غدير كل ايكيب مخصصه في برودوي. دونك لي زافونتاج ديال هاد لا ستركتور انها كتمكن الفوندور تكون عنده اون ميور كونيسونس دو برودوي، و لو كليون كيستافد من ان ميور كونساي. لان واحد الكوميرسيال متخصص غير في هذاك البرودوي راه غادي يكون عارف عليه جميع المعلومات، ماشي بحال الكوميرسيال اللي غادي يكون مختص بزاف ديال لي برودوي، وهكا الكليون غادي يستافد من واحد الكونساي اللي مهم. وهاد لا ستركتور عندها حتى دي انكونفينيون، هما لي زيفور دو فورماسيون. باش يكون واحد الفوندور سبيسياليزي في واحد البرودوي راه سا نيسيسيت واحد لا فورماسيون اللي مهمه باش يكون داك الكوميرسيال مؤهل انه يدير ديك العمليه. اي لا كونفوزيون دو كليون ا كوز دو لانترفونسيون دو بليزيور انترلوكوتور دو لا ميم انتربريز. لو كليون كتكون عنده واحد الكونفوزيون بحال كيتلف، لان مثلا انت كليون من عند ميم انتربريز كتشري الملابس، كتشري لي برودوي كوسميتيك. باش تشري لي برودوي كوسميتيك غادي يجي عندك واحد الكوميرسيال لانه هو دايرين ستركتور بار برودوي، وباش تشري مثلا الملابس غيجي عندك كوميرسيال اخر، يعني داك الكليون غادي يجيو عنده بزاف ديال الكوميرسيو باش يشري مثلا لي برودوي ديال هذيك لونتربريز اللي مختصه بزاف ديال لي برودوي. دونك غادي تكون عنده اون كونفوزيون بيسكو كيجيو عنده بزاف ديال لي كوميرسيو من طرف اونتربريز وحده، لانها هي دايره ستركتور بار برودوي. كل ما بغى يشري واحد البرودوي معين من واحد الفامي معينه كتصيفط ليه الكوميرسيال اللي مختص في هذيك لا فامي. دونك هنا الكليون غتكون عنده كما قلت لكم واحد الكونفوزيون بما ان كيجيو عنده الناس مختلفين. دونك هذه la structure par produit. كاينه la structure par type de client او مارشي، يعني على حساب الكليون، على حساب المارشي. الا مثلا كان واحد كليون غران كونط غنصيفط ليه واحد ليكيب، كاينه واحد ليكيب مختصه غير في لي كليون بيتي كونط، يعني اللي كندخلوا معاهم شيف دافير صغير. دونك هنا chaque commercial s'adresse à une catégorie précise des clients qui nécessite un savoir-faire précis.
دونك كل كوميرسيال كنصيفطوا لواحد الكاتيجوري د كليون اولا كل ايكيب دو فونت كنصيفطوها لواحد لو تيب معين ديال لي كليون. علاش؟ لان كل تيب دو كليون كيخصو واحد لو سافوار فير بريسي. مثلا كليون اللي كيدير معنا في الشهر 100,000 درهم ديال لو شير دافير ماشي هو كليون اللي كيشري عندي مثلا 5000 درهم. دونك ليكيب دو فونت اللي غنصيفطها لي كليون الكبار ماشي هي ليكيب دو فونت اللي غنصيفطها لي بيتي كونت. لافونتاج ديال هاد لا ستركتور انه كتكون واحد لا ميور كونيسونس دو كليون، يعني هذاك الكوميرسيال مختص في لي كليون غران كونت كيكون عارف ستاتيو ديالهم، كيكون عارف لي رياكسيون ديالهم، ولو كوميرسيال اللي كنوجهو اللي كنصيفطوه لي بيتي كونت كيكون عارف لو بروفيل ديال هذوك لي كليون. لي زانكونفينيون لورد ريسبونسابيلتي، يعني واحد المسؤوليه كبيره سورتو عند ليكيب دو فونت اللي كنكونوا موجهينها لي غران كونت. لي ديفيكولتي دو ريكروتمون، باش انا نختار واحد الكوميرسيال اللي غادي يقابل ليا لي غران كونت ديالي اولا نخصص واحد ليكيب دو فونت كتقابل غير لي كليون مهمين، صعيب باش نلقى دي بروفيل اللي مناسبين. ودابا غادي نشوفوا اخر ستركتور اللي هي لا ستركتور بار اكتيفيتي، يعني على حساب لا ناتور ديال لاكتيفيتي، على حساب لو تيب ديال الكوميرسيو اللي غادي نصيفطو. Ça veut dire choisir les commerciaux pour chaque étape de vente. Les étapes de vente هما ثلاثة، كاينه لا بروسبكسيون يعني كنقلب على لي كليون، كاينه لا نيغوسياسيون يعني باش كنبيع ليهم، وكاينه لا فيديليزاسيون من بعد، يعني انا كنخصص ان ايكيب دو فونت مختصه غير في لا كونكيت دو لا كليونتيل. المهمه ديالها هي انها كتكونتاكتي لي بروسبي، كتقترح عليهم ان برودوي. من بعد ملي كنسالي مع الكليون كنقترح عليه ان برودوي باش نبيع معاه ونشري معاه باش ندير لا نيغوسياسيون ونحدو الثمن وباش يتفاوض معايا على لي بري اكسيتيرا، كندير ليه اون اوتر ايكيب. هذيك ليكيب كتكون مختصه غير في لا نيغوسياسيون، elle négocie et conclut l'affaire avec les clients، هي اللي كدير الكونطرا كوميرسيال مع لو كليون. وكتكون واحد الايكيب مختصه في لا فيديليزاسيون، يعني من غير اللي كدير لا نيغوسياسيون لا كونكيت، كاينه ايكيب كدير لا فيديليزاسيون، هي اللي كتكلف بلا بريفونت، كدير لو ماركتينغ ديريكت باش كتقترح للكليون دوطخ برودوي، ولي ريلاسيون بوبليك يعني هي اللي كتكلف مثلا بالعلاقات العامه ديال لونتربريز مع لي زوتر. دونك هنا ستركتور على حساب لاكتيفيتي، يعني هنا في لا ستركتور بار اكتيفيتي كنصيفطو دي كوميرسيو بو امبورط لو برودوي، واخا نكونوا كنديروا بزاف ديال لي برودوي كيكونوا هما خاصين في دوك لي برودوي كاملين، كيتعاملوا مع كاع لي كليون، كيتعاملوا مع جميع الجهات اللي انا كنبيع فيهم، ولكن مختصين في اكتيفيتي وحده اللي هي لا كونكيت او لا نيغوسياسيون او لا فيديليزاسيون. دونك هنا غادي نكونوا سالينا لو دوزيام شابيتر، شفنا فيه لا ديفينيسيون ديال ستركتور، قلنا هي كتبين لي المهام ديال كل عامل في لا فورس دو فونت، لي ديفيرونت فونكسيون شفنا فيهم لو فوندور، لو شيف دي فونت، لو ديريكتور دي فونت اي لو ديريكتور كوميرسيال، وشفنا لي كريتير اللي كتاخذهم لونتربريز باش كتحدد لا ستركتور. كاين ستركتور بار ريجيون، ستركتور بار برودوي، ستركتور بار كليون اي ستركتور بار اكتيفيتي. هنا غادي نكونوا سالينا لا فيديو ديال اليوم، غادي نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله باش نشوفوا لو troisième chapitre les secteurs de vente. ومن هنا لتما كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء ان شاء الله.